صباح الخير شباب. قعدت من النوم، تدرون بينا احنا الشباب العراقيين خاصة اذا نقعد من النوم نشرب لنا glass شاي. وشون glass شاي؟ عيني دخيل الكعبة من الصبح. المهم ما اطول لكم السالفة، ترست ال glass شاي وطلعت برا. شوفكم المنظر الجميل برا. مشيت بالشارع مالتنا، ما كل احد، العالم كلها بالدوام. شوفوا هذا المنظر الجميل يا ربي. قلت خل اتمشى اروح للبستان. والله مشيت ولقيت حمود ابو جاسم، وهنا طبيت البستان مالتنا. طبعا البستان شي خرافي، الخضار يجنن. فتحت الباب وظليت اصور لكم على هذا المنظر. وهنا شفت الهايشة وصورتها.